وارجو من حضراتكم كمان ان انتوا تستبعدوا كل المنغصات اللي تفرق الصف. حد يطرح يقول اصل النقابه عايزه ترجع تعمل المحله وطنطا نقابه واحده، واحد يقول لك لا احنا مش عايزين واحده. الكلام ده مش مطروح على نقابه النقابه العامه النقابة. مش مطروح علينا، عشان بس تبقوا فاهمين كويس. وده امر في القانون يخص مجلس النقابه اللي جاي القادم مش احنا. وبالتالي هذه القضيه مش مطروحه. احنا بنفتعل قضايا عشان نختلف ليه؟ عشان في من حقك تقول انا عايز، ومن حق اخر يقول انا مش عايز، لكن في النهايه الامر مرده الجمعيه العموميه لكم. انتوا اللي هتقولوا او لا اذا اتخذت الاجراءات القانونيه طبقا لنصوص القانون. احنا عملنا معالجه قانونيه علشان ايه؟ عشان بس افكركم احنا عملنا النص ده ليه؟ كان احنا النص اللي عندنا في القانون القديم تنشا بكل محكمه ابتدائيه نقابه فرعيه. نقطه. كل يوم يطلع علينا قرار وزاري او قرار من رئيس الجمهوريه بانشاء محكمه جديده، فنضطر نطلع نقابه لها. لو ما عملناش تتوقف كل اجراءاتنا لان احنا خالفنا القانون، ما نقدرش نتمم انتخابات الا عليها. فاصبح الامر مش في ايدينا احنا. وعلشان تضم اكثر من نقابه في نقابه واحده محتاج جمعيه عموميه على مستوى الجمهوريه، وده امر انا شايف انه مش محل انصاف. ده امر لازم يرجع للجمعيه العموميه المعنيه. هما اللي يقولوا احنا عايزين او مش عايزين، هما اللي يقولوا احنا اخترنا او ما اخترناش. لما يطرح عليهم فالقضيه مش مطروحه. فمش عايزين فتنه تطرح قبل الاوان. ليه بنطرح قضايا وهميه قبل الاوان عشان نتعارك عليها؟